السلام عليكم، وهي وكيديرين بخير؟ كل شي مزيان؟ اش سعودوا كل شي وهداك. نتمنى لكم صحة زوينة ونتمنى لكم تكونوا بخير. ومش عارف اذا انا بغبر عليكم، ما بغبرش عليكم، بنزل فيديوهات دائما. خلينا نبدأ في الموضوع. لا قبل ما نبدأ في الموضوع في اشياء كتير لازم تعملوها. لازم تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. وحاجة تانية الاخوان، في عندي انستغرام انا وفي عندي فيسبوك، مش عارف ليش بتدخلوش عليهم. انا بحط لكم رابط الانستغرام ديالي دائما في صندوق الوصف لتحت. ادخلوا عند الانستغرام تابعونا عشان تشوفوا يومياتي وعشان تشوفوا حياتي كلها ايش بعمل كل نهار. حاجة تانية، المشاهدات تنزل في القناة، فبدي تحدي كبير في هذا الفيديو انه نحاول نوصل لعدد اكبر من المشاهدات واللايكات والاشتراك في القناة. يلا نبدأ في القصة وما تغيبوا وخليكم معنا. كان يا مكان في مدينة زاغورة. هاي المدينة تقريبا بعيدة عن الدار البيضاء مسافة 9 أو 8 ساعات في الطريق. انولد في هذيك المدينة طفل اسمه عبد العالي. هذا الطفل عاش مع أمه لغاية عمر 6 سنين، لأنه أمه وأبوه كانوا منفصلين عن بعض. أبوه كان بيعيش في الدار البيضاء وأمه كانت بتعيش في زاغورة. لما وصل عمر 6 سنين أمه قررت تجيبه عند أبوه لحتى يدرس مرحلة الطفولة والإعدادي والثانوي في مدينة الدار البيضاء، وبالفعل جابته. وعبد العالي أول ما شاف أبوه هرب وراح مشي جرى عند أمه عنقها مزيان وعدى أباه. كان عبد العالي دايما مدوز طفولته في كريان السكويلة في الدار البيضاء. كريان يعني عبارة عن حي في بناء عشوائي. كان دايما مدوز طفولته هناك في دار جده وجداته، وكان دايما بيلعب في الشارع زيه زي اي طفل فقير في حي عشوائي. العاب الاطفال اللي كلنا بنعرفها، حيابه ويلعبوا في الرمله ويلعبوا هنا وهنا وهنا، وكان عايش بخير. وبفتره الدراسه كان بيجي بابا بيديه، على ما اعتقد كان في حي اثبات بابا، كان بيجي بديه وبيدرس. وفي الاجازات بروح عند جده وجداته في الكريان. بدأ يكبر عبد العالي وبدأ يلاحظ ميولاته للكوميديا والمسرح والضحك بشكل عام في المغرب. ولكن تجي تقول لباك بغي نخدم في مجال المسرح والكوميديا، يضحك عليك ولا يقدر يضربك ولا يقدر يدبز معك. ماشي قاعد في المغرب في اي اب في العالم تقول لي با بغي نخدم في المسرح والفن، نقول اودي سير، ايش قدير في هادشي؟ سير قلب على راسك، سير اضرب تمارة، سير اشتغل. بدي ابني يكون بز على كتفه. والدينا دائما ماخذين فكرة انه الفن ما بطعم خبز او اشي زيك، واحنا دائما نتحارب معاهم عشان نوصل لاهدافنا. يا رب هذا الفيديو ما يشوفه ابوي. با بحبك. المهم الله يسمح لنا من الولدين. خلينا نكمل القصة من وين ما كنا. فدائما كان بوجه الرفض من أباه لما يقولوا بدي اشتغل في مجال المسرح ولا الكوميديا. وحتى عبد العالي قال في واحد البرنامج انه ابوه كان بغي يخدم عون سلطة، وقال لي شوف غتبدا عن سلطة، بعدين غتولي شيخ، بعدين غتولي قيد، بعد يعني حدد له مستقبله كله على طريقته. وطبعا عبد العالي كان بيمشي مع ابوه في الحكي زي ما احنا كلنا كنا نمشي مع والدينا اللي الله يخلينا اياهم وما يحرمنا منهم. عبد العالي بده يضرب على راسه تمارة وبده يشتغل كتير في مجال المسرح والكوميديا، وبده يكتب ويتعلم ويقرأ وكذا، ولسه باقي في مرحلة المراهقة ويلا بدا يصير شاب. حتى الواحد نار الاخوان تلاقى مع فنان كوميدي معروف في المغرب، حسن الفد. ومن لا يعرفه مدرسة من مدرسة الكوميديا في المغرب. حسن الفد لاحظ انه موجود اشي جديد عند عبد العالي، لاحظ انه موجودة فيه، لاحظ انه موهوب، وقال لازم أآمن بهذا الموهبة وأشتغل معه. وبالفعل بدأ عبد العالي يشتغل مع حسن الفد في مجال الكتابة في سلسلات ديال حسن الفد الكوميدية. وبعديها حتى حسن الفد قال لي شوف عبد العالي، أنت مشروع نجم في المغرب وأنت مشروع مدير فني كبير، بدي إياكم تركزوا مزيان في هذه الجملة الأخوان. بدأ عبد العالي يلقى راسه وبدأ عبد العالي يشتغل على حاله، وحتى اشتغل في الراديو، كان يقدم برنامج كوميدي. واللي دايما بقول لسه ما وصلتش للإشي اللي بدي اياه، لسه ما وصلتش للهدف اللي بدي اياه. واخيرا طاح على القنار بالدريجة قلت لكم. يعني لاقى الطريق اللي حيشتغل فيه. سيروا ديروا اشتراك وفعل زر الجرس وحطوا لكم مونتير وخلونا نكمل قصة مع بعض. اول حاجة عمل عبد العالي قال لازم اغير اسمي واخلي عبد العالي للعائلة والاصحاب، واستنسخ مني شخصية تانية وسماها طليس.
كان طليس دايما بوجه مشكلة انه ما في حد بينتج له اعماله، ما في حد مدور عليه، ما في حد بيقدم له ولو اقل السبل لحتى يوصل ويحقق احلامه. لهيك جمع اصحابه وقال لهم هنعمل فرقة وسماها اموراجي، وبدت الحرب، وعن جد حرب الاخوان، لانه هي الفرقة صنعت اسمها ديال بالصح وخلت كل العالم يحكي عنها، وبدوا حرب لها اول ما الى اخر. ولكن المعاناة اللي بدت على الفرقة في الاول ما بتتخيلوها. كانوا يفرقوا الناس، كانوا يفرقوا التذاكر عن الناس في الشارع لحتى يجي يحضروا عروضهم، كانوا يتقيأوا الدم الاخوان، وكانت تمارا ديال بالصح ما يناموا ليل ونهار الكتبة والخدمة، لانهم مأمنين بهدفهم ومأمنين بالنجاح اللي حيحققوه. وبالفعل بدأت شركات الانتاج بعدها تصير كلها تتصل عليهم وتقول تعالوا اشتغلوا معنا، تعالوا عنا، تعالوا هنا، تعالوا هنا، ولكن ضلوا يشتغلوا لحالهم وما دوروا على حدا. وصنعوا اسمهم وسط الكوميديين الكبار في المغرب، وطليس كان عبرة لكل واحد ما لقى فرصة لحتى ينجح وصنع فرصته براسه، ما استنى حد يعطيه، أعطى حاله من حاله وآمن براسه وبدأ يشتغل لحاله ووصل للي بده إياه. قال في واحد ديسكراني غنوصل وصل. وعلى الصعيد الشخصي طليس عاوني في واحد الحاجة، في نهار شحال من واحد اعطاني بالظهر، هو الوحيد اللي قدم لي مساعدة ووقف معي فيها. مش عارف اذا هو حيكون متذكرها ولا لا، ولكن اذا كنت هتشوف الفيديو اخي طليس حاب اقول لك شكرا بزاف وشكرا من القلب، وبتمنى يكون طليس عبرة ليكم كاملين لحتى تحققوا اهدافكم. بتمنى ما توقفوا، بتمنى تشتغلوا على حالكم وما ترموا فشلكم على بلدكم وتقول بلد ما اعطتنا اي شيء، لانه ما تستنى حد يجي يقول لك تعال انا بدي انجحك، تعال انا بدي اشغلك، تعال انا بدي اضبطك. لا يا حبيبي، لازم تشتغل على حالك وتضرب تمارة على حالك، وكون متاكد انه في الاخر الكل حيصير يسال عنك. بتمنى تستفيدوا من القصه، وبتمنى تكون قصه جميله، وكاملين حاليا بنفتخروا في طليس كشاب بدا من الصفر وبدا من تحت الصفر واشتغل على حاله، وصل اللي بده اياه، وما زال قدامه طريقه طويله، وبقول لسه ما عملت اشي. شكرا لك خي طليس، وشكرا على القصه، بتمنى تعجبكم. واذا وصلت لهذه النقطه في الفيديو ما تنسوا الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس. الاخوان المشاهدات قاعده بتنزل والاشتراكات بطلت تزيد زي الاول، كان ابغيكم بزاف، وشكرا لكم على المتابعه. تحياتي لكم، ولد غزه. حقا واحد الحاجه نسيت ما قلتها لكم، قولوا لي بتعجبكم هذه القصص؟ بتعجبكم انه دائما احكي عن ناس بدوا من الصفر ونجحوا ولا لا؟ واذا بتعجبكم هذا الاشي بديكم تحطوا لي في الكومنتات ناس حابين احكي عنهم لحتى اعمل عنهم بحث وتشوفوهم في فيديوهات الجايه. احكوا لي عن الناس اللي بتحبوهم، احكوا لي عن الشخصيات اللي مأثرة فيكم لحتى اقول لكم قصتهم كيف بدت، من وين كانوا لوين وصلوا، كي كانوا وكي ولوا. كان بغيكم بزاف وشكرا لكم. بيس اند لاف، وتطلعوا لي في ريوسكم كاملين، ونتلاقاو بفيديو جديد، والسلام عليكم، يلا باي.